وغادي يصور بالكاميرا. الا درتي vlog هربان ديال بصح وعجب الدراري غادي نعطيك 500 درهم. واه اللي ربح فيكم غادي يدير 4000 ريال. اليوم غندير شي vlog واعر. 2 3 3. ها انتم الدراري كما كتشوفوا جينا لهاد البلاصة هذه اللي هربانه ديال بصح، وبطبيعة الحال ما جيتش بوحدي، معايا شكون؟ الكليكه. سكت صاحبي راه بسببك غادي يجريو علينا من هنا. المهم الدراري كما كتشوفوا معنا اول واحد في هاد الفيديو هو شكون؟ سعدوش، ومعنا شكون؟ ريان، ومعنا شكون؟ ابراهيم. اليوم جينا خوتي باش ندوزو نهار كامل فين؟ في la piscine. علاش؟ حيت اليوم كاين الصاد ديال بصح، ولكن الفكرة ديال اليوم انتم اصبر اصاحبي، انت مالك؟ اصبر مالك زربان اصاحبي. ولكن راه لحد الان انتم ما عارفين شنو هي الفكرة ديال اليوم. ويلي ويلي، قبل ما نقول لكم الفكرة ديال اليوم ما تنساوش انا عشران معاكم واحد تابوناو وفعلوا باش يوصلكم وتنضموا عائلة عشران الصاعي احسن عشران. صافي صافي بشوية شو كتغوت فيقتي الناس اصاحبي وبرد اصاحبي. المهم الفكرة ديال اليوم اخوتي راه كاينه في هذه الشكاره هذه، غادي نحلها اول حاجة. عرفتوا باش تحلها بصباح واحد والله الا صعيبة قسما بالله. المهم هنا كما كتشوفوا الدراري كاينه ال GoPro اللي جابها لينا شكون؟ الريد لاين. اليوم قررت ان ريان غادي يكون vlogger وغادي يصور بالكاميرا. شوف فرحان، عرفتوا علاش؟ حيت شحال هاد الدراري هو كيقولها لي، هو اللي غيصور تحت الماء فوق الماء فين ما بغيتي. وزاه يا خوتي وزاه. صافي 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 وصافي بردو. المهم الدراري دابا بلا كثرة الهضرة يلا نمشيو la piscine. يلا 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 الدراري كما كتشوفوا سعدوش فرحان الدراري، حيت اليوم الدراري غادي يضرب واحد العومه في هاد الصاد، اما كاين غير تلاح. المهم كما كتشوفوا هي الكاميرا، ولكن اللي غيصور بها فينا هو الله اعلم. بغيت نعرف الدراري. صبر ابراهيم اخوتي بعدا متكي ليا هنايا، جات معاه مع هذا المنظر هذا اللي هربان ديال بصح جات معاك، ولكن هذا خونا هذا شو اللي داير راسو ناعس، فاش عطينا مسؤولية انه يصور بغى لا سعد ما تصرفقوش لا يلا والله راين سمعني مزيان، اليوم راه عندك تصور فيديو اصاحبي. علاش ما باغيش؟ والله يرحم لك الوالدين راني نطلبوك غتنوض تصور ولا غنشد امك غنغرقوك في هاد la piscine هذا اللي غاب. صافي غادي تنوض. المهم اخوتي اول حاجة غادي ندير غنوريك كيفاش بعدا كتخدم ال GoPro. صافي يلا نوض نوريك. نوض كاميرا الدراري دابا اللي كتصور تحت الماء. دابا ال plan شنو هو راين؟ كما كتشوف هنا كاين واحد البوطونه، هاد البوطونه هذه هي باش كتشعلها، من الفوق كاينه بوطونه اخرى هي شتيها، هذيك هي باش كتطلق ال record باش انك تقدر تصور. دابا عرفتي شنو غادي دير؟ غادي نعطيك ال GoPro قادها لي في وضعية ديال التصوير vlog، ومن دابا باغي تلاح صاحبي. صبر بعدا غتيعوموا هذوك الجنون اللي جايين معنا بعدا. ناضي ويلي ويلي بحال هكا غادي تفلوغ بها. شوف راه عندك الحق تصور فوق الماء تحت الماء فين ما بغيتي. هاد ال GoPro هادي الدراري كتصور فين ما بغيتي فين ما بغيتي. كتشعل من راين. واش نعاود نشرح لك؟ واش تعصب راين؟ غتعصبني. ولكن شوف غنقول لك واحد الا درتي vlog هربان ديال بصح وعجب الدراري غادي نعطيك 500 درهم، ولكن تيقولوا هما في les commentaires. شوف غير شعلها من دابا الدراري. لا غير برد خلي بعدا يعوموا ابراهيم وسعد، شو ديك الساعة ندوي معاك انت. صافي زاهي اخوتي صافي برد. ها هو الدراري راين كما كتشوفوا جالس بعيد علينا خوتي. علاش؟ حيت عطينا واحد شوية ديال الوقت باش انه يجرب اخوتي التصوير ويصور لقطات ويتعلم ليها، عاد ديك الساعة غادي يصور لكم في هذه البلاصة هذه اللي هربانه ديال بصح. وهذاك الحمق وهذاك المسطي ودير عقلك اصاحبي. المهم دابا جات الوقيته ديالكم نتوما الجوج باش انكم تعوموا، وحشومه جيتو حتى هنا وما تعوموش اصاحبي وحشوم. دابا انا بغيت نقول لكم غير واحد ال plan كيما ديما غادي نديرو. التلاحيه الاولى غادي تكون عادية، جي تلاح. التلاحيه الثانية غادي تكون salto، ولكن واش ابراهيم تقد على salto؟ لا صافي والله الا حق صافي ابراهيم. لا غاعهم الله يرحم لك الوالد الله يرحم لك الوالد. المهم الاول غيبدا هو ابراهيم عاد ساعدوش الدري. يلا سير ابراهيم. 1 2 3. واه ناري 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 ناضي كي جاك برد هو هذاك. المهم دابا النوبة ديال شكون؟ ديال سعدوش. يلا سير سعد. 1 2 3. voilà ناضي. يلا طلعوا دابا باش تقلبوا السالطوات ديالكم. يلا نشوفوا شكون يطلع الاول. يلا دغيا دغيا دغيا. لا ابراهيم اخوتي سبقوا. لا ابراهيم بالرجوله سبقوا الدراري. هما طلعوا دابا جات الوقيته ديال ال salto. يلا ابراهيم بيلي. علاش هو الاول؟ علاش هو الاول؟ زعما انت جربتي الاول صافي من حقه سعد، من حقه. قال لك الماء ديال الحق بيلي حيت خايف. ها انت شوف والله حتى غيصدمك سعد. يلا سير سعد. واحد ما تقولش غتقلب باللور. لا هو سعد لا هو ما تقولش غتقلب باللور. والله الا بغى يقلب باللور بالله. يلا سير سير. بغيت تشد لي في يدي. عاونوا ود ابراهيم باش ما يتقلبش لينا ولا شي حاجة. يلا سير. 1 2 3 2 3. voilà. والله الا هربان. غدير بحال هذا ابراهيم؟ لا لا ما تقدرش عليه، ولكن شوف دير اللي بغيتي، دير اللي بغيتي، شوف salto كيما بغيتي. يلا سير طلع عاود ابراهيم، يلا سير سير. voilà سعد سعد 10 على 10. يلا سير 1 2 3. واه ناري واش مشيت كيدير؟ واه كيدير والله تيهرب لي. اش باغي دير؟ اش باغي دير؟ اش باغي دير؟ دير دابا salto ديال لا ما ديرش اللور، دير دابا ديال القدام ويكون هربان، ويكون هربان كيما بغيتي، من التحت من الفوق من تحت السما فين ما بغيتي ودي ساعة. لا لا بالرجوله حتى ابراهيم عجبني. المهم قولوا لي شكون اللي عجبكم نتوما في les commentaires. يلا فين غادي سعد؟ فين غادي؟ فين غادي؟ يلا سير 1 2 3. voilà ناضي والله الا سمعت طق ثاني. المهم كما كتشوفوا رايان الدراري راه هو وفين رايان؟ هانيه باقي كتفكر؟ فاش كتفكر؟ كيصحاب لي واش الدراري غيصنع الصواريخ اليوم الدراري. ناري مدابزين هادو عاوتاني. دابا نتوما علاش مدابزين؟ فاش غير بحال من هنايا حتى لهنايا قال لك غير بحال. انا ما عرفت صراحة رايان. شوف بالرجل اسمعني اسمع، رايان بعدا انا صدمني ولا كيعرف يعوم في الفوندو وكذا. سعدوش اخوتي ولا كيعرف يعوم في الفوندو ولا كيدراه، يعني بالرجوله راه اليوم غادي يصدمني. ولكن دابا ال plan شنو هو؟ غادي ندير معكم واحد ال plan هو اللي سمعوني، يلا سمعوني اللي ربح فيكم غادي يدير 4000 ريال. يلا 200 درهم قسما بالله. ما كرهتش اننا نديو جائزة اكثر، ولكن هادشي اللي كاين الدراري. اللي ربح دابا يلا سير صبر رجعوا له يلا سير 1 2 3. ناري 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 شو كيفاش مسابقين، ناري كيفاش مسابقين، ناري ناري الله يلا سبق ابراهيم بالله. يا ودي يا ودي سعد بان لي عيا. voilà ابراهيم voilà وانت فازك وبغيت تشد 200 درهم. 200 درهم الدراري ديالو حلال عليه صحتك. سعدوش اش بان لك الصاد؟ وصدمني ابراهيم اصاحبي والله الا صدمني. وبارك عليه غنربحك وفي الاخر ما ربحتي والو. يا ودي يا ودي يا سعد، يا ودي يا ودي. يلاه شكون بحالك دور معاك 50 درهم، ولكن بقات عندي انا فلوس طاكسي. ما كرهتش انا نعطيكم جائزة، ولكن الحمد لله ما عطيتكم جائزة اكثر حيت جات فيك انت كبيرة وانت بعقلك كبيرة صاحبي كبير. الدراري جينا عند شكون؟ عند رايان. غنجلس في هاد الطابله هادي باش ندوي معاه. دابا قول لي يا راين فين وصلتي من الصباح وانت كتبان لي مخدم؟ ما قسبلتي والو. كيفاش ما قسبلتي والو اصاحبي؟ صافي راه شرحت لك داكشي اللي غادي دير التصوير وداكشي صافي. وقول لي شنو غادي تصور، شنو اللي عندك في عقلك باغي تصور؟ تصور التلاحيه هي اللي فاش غتلاح تكون شاد كاميرا. هي كيفاش؟ كيفاش؟ غادي تلاح انت وياها في دقه بنفس واه رايان ولا هربان الدراري. وغادي تصور عاوتاني حتى التلاحيه ديالك انت شاده ضروري، وعاوتاني salto ولا كنتي غتقلب وتصور راسك دابا. هادشي باغي ديرو دابا. صافي جمعتي الافكار جمعتي كلشي. دابا شوف غنسولك غير واحد الله، واش ال vlog ديالك غادي يكون هربان ديال بصح؟ واش انت متاكد؟ ما تخافش حيت 20 ساعة هما اللي غادي يقولوا لنا واش واعر ولا ما. وصافي راه 500 درهم رايان، 500 درهم. كيفاش؟ ويلي الدراري امشي في حالي انا والله حتى غنمشي. شوف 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 اتصور من هنا، ها هي فين كاينه الكاميرا هنا فين غادي تصور رايان. هنا كاينه غالي رايان. واش غادي تسطيني رايان؟ والله تنجري على امك. واش انا يا صاحبي 5 سنين في يوتيوب اصاحبي وفي الاخر ما تعرفش تصور لي بكاميرا؟ حشومه اصاحبي والله. وطيحتي ليا الدار والله الا طيحتي بيا. واش الدراري معكم رايان، الفيديو جديد اليوم غنديروا شي vlog واعر. ما تنساوش like وتابوناو وفعلوا الجرس، غادي نوصل الفيديو 10 like. oui رايان طلع هنا وقال لك بغيت تلاحى سيدي من هنايا حتى لهنايا الدراري وغيصور لكم اللقطة. ويلي ويلي ناضي هاد رايان والله الا صدمني. وعرفتي دار intro وقال لهم شحال وصل الفيديو؟ 10 like. 10 ساعة كيوصل الفيديو 20000 40000 وهو قال لك 10 like. رايان اسطوري. يلا سير يلا سير رايان. 1 2 3. واه ها انتم الدراري كيما كتشوفوا رايان فرحان ديال بصح. ويلي ويلي دابا جات اللحظة باش نصور لك اللقطة اللي فرحتي لي راسي بها. شنو قلتي لي قبيلة؟ قلت لك انا غنتلاح وانت تلوح معايا الكاميرا. نلوح معاك الكاميرا. شوف انا غادي ندير واحد ال plan بان لكم الدراري نتيق في القدرات ديالو. دابا خفت المشكلة غير ما تصدقش شي لعيبة وهذا هو المشكل. دابا عاد شنو غادي دير رايان؟ غادي تلاح وانا غادي نتبعك بال GoPro وغادي نصورك تحت الماء. يلا سير رايان. 1 2 3. المهم الدراري دابا بلاصتنا هو السعد الشواب اللي بغى يتلاح، غنصوروا لكم الدراري تحت الماء. تحية سير. 1 2 3. أوه. فرايان شدوا البرد ديال بصح. مالك رايان ما بقيتيش باغي تصور؟ كما كتشوفوا الدراري كامل. سير ساعة تلاح تلاحيه voilà زايه. قول لي شنو اللي جاك صعيب في التصوير؟ دابا انا غنصور ولكن دابا ملي كنهبط ما كيحبس التليفون، ما كتقدرش تصور. مشكل الدراري، ولكن شوف ان شاء الله غادي تعلم. المهم نتوما هبطوا les commentaires وقولوا لنا الدراري كي جاكم رايان. عاد نجي عاد تصور ديك الساعة. عرفتي انت شحال عندك وتمر. كيما شفتوا الدراري رايان ما قدرش انه يصور. علاش؟ حيت الدراري ما كيعرفش يغطس تحت الماء، يعني جا التصوير صعيب. صور بلاصتها هو جبنا ال GoPro جبناها. اللهم صور لكم ثاني شي تلاحيه تحت الماء. 1 2 3. ويلي ويلي على راي بغى يتلاح. راه سير 1 2 3. voilà ناضي. الله يرضي سعدوش معصب. مالك اصاحبي مالك؟ جبيت فين بغيت تقلب؟ تقلب بها. شوف غنديروا واحد ال plan. ابراهيم تا هو قالها لي سبقك. زاد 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 طلع تصور بال GoPro. طلع انا عطاو يصور هو الاول ياك، ومرة تصور بها انت. وسبقك اصاحبي شنو ندير لك؟ وسبقك اصاحبي. ناري ناري الدراري الكاميرا جاية جاية. احسن تحية في العالم. ناري ناري. من بعد الدراري ما صورنينا ابراهيم. دابا النوبة ديال سعد. يلا طلع يلا شد الكاميرا سعد. يلا فيلي فيلي. كما كتشوفوا الدراري دابا شديت ال GoPro غادي نمشي نقلب لكم صالتو. يا ربي السلام. بسم الله. شجعونا صافي. 1 2. والله الا خايف الدراري قسما بالله. هاد البلاصة عالية. 1 2 3. ها هو الدراري سعدوش بغى يتلاح. يلا فيلي يا سعد. سير 1 2 3. ها انتم الدراري كما كتشوفوا سعدوش ولا فيه البرد ديال بصح. وكما كتشوفوا هو تكمش الدراري. راه هو فين جالس كيعوم. ويلي ويلي ويلي. المهم كما كتشوفوا الاجواء هنا بالروج ولا هربان الديار بصح. المهم الدراري هادشي كان في هاد الفيديو. ما تنساوش لينا معكم واحد like وتابونوا وفعلوا الجرس وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم الى عجبكم بطبيعة الحال. ونتلاقاو الدراري في الفيديو الجاي. Peace. وسمعنا ليكم كون ما كناش طلع ال level فوق فوق باش طلع خاصك ceinture. فاش كنعلق كيحسبو حيت طامعين في خيالي شدو. هادشي راه fantastique حيت انت fake بقيتي في بلاصتك وكاع لي fake هاكو بينيس كنلعبو بيكم راه كيطاو التينيس.